السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في برنامج نادية للطبخ والحلويات. اليوم غنقدم لكم شرائح الخبز بالفلفل الاخضر اللي غنحتاجو فيها المقادير التالية. غنحتاج الخبز، غنحتاج موزة، الفلفل الاخضر اللي مقطع قطع صغيرة، معلقه ديال المايس، وصلصه الطماطم. غنمشيو دابا لطريقه التحضير. نجيب الخبز ديالي، غنوضع كل واحد فيه مقدار ديال معلقه صغيرة ديال المطيشه ديال صلصه الطماطم ونسرح. من بعد غنجيب الموزه، نوضعها من الفوق، بهذا الشكل. ونجيب الفلفله، واخيرا نجيب حبات ديال المايس. على هذا الشكل كيف ما كتشاهدوا. من بعد ما انتهينا غندخلها الفرن حتى تحمر ونخرجوها. كيف ما كتشاهدوا معايا، من بعد ما خرجنا شرائح الخبز ديالنا من الفرن، هما هادو النتيجة اللي حصلنا عليها. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. الى اللقاء، الى فرصة ثانية ان شاء الله.